احنا رحنا بيت نشوف يعني بيت جديد، بيت جديد ننقل فيه، وشفنا حاجات صادمة وعفريت في البيت، والبيت لأ، صاحب البيت بيضحك علينا يقولنا بيت عادي. طب في الأول قالت مش كنا احنا مصدقناهوش، قال لي بهزر معاكوا بيت عادي. فاحنا لما اكتشفنا البيت لقينا بيت مسكون مكتشفناش كله. فما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب وخليكم معايا. معلش افتح الباب يا عمالة افتحه، خلي بالكم في ايش الباب يعتبر في اشياء وحشة بتحصل يعني. ايش مش ايجي تقول ايش في يا ماما؟ البيت ده بيحصل فيه اشياء وحشة؟ كيف بيحصل فيه اشياء وحشة؟ مثلا بيظهر حدا غريب، مثلا بالتعبير تكون متخفيش كثير قلقان عشان هو كان في شيء هيك شكله لا خايف ملاية بيها. قلتلكم تكون تعرفوا لوحدها. الحين شفت حاجة هناك سودا، مش عارفة ايه، بس شفت حاجة هناك سودا. كمان شفت متخفيش ممكن كل حاجة بتتهيألك. واو مرجحة حلوة. وده الصالة. ايه ده؟ هي ليه الأوضة دي فاضية؟ ايه ده؟ احنا كنا أوضة تعطيل طبعا. يا ماما ايه ده؟ وايه اللي ظهر ده؟ لا مشكلتكم انتوا بقى. البتاع هنروح الدور الصفر نقضي فيها كل حاجة ايزي اصلا. أوضة أوضة لعب، أوضة لعب ماشي. شوف الله حلو البيت ده. هقولكم أنا خايف روح لوحدك. ايه ده؟ انتوا بتعملوا ايه؟ ده بيت مسكون. انتوا ليه وثقتوا في الراجل ده؟ ليه وثقتوا فيه؟ ليه وثقتوا فيه ده شرير؟ ليه وثقتوا فيه؟ البيت ده اصلا مسكون. انتوا ازاي صراحة مش المفروض تبقى شرير. هما بتضحك عليهم. انتوا بقى اللي ما يفهمكم انتوا. فتعالى انت بطل معاك بهزر معاك. وهحط السكينة 1 2 3. دلوقتي ما تستغربوش ان انتوا اختفيتوا كلكم. مفيش حاجة جديدة. تروح بقى في السكينة بقى